كتير بيعانوا من آلام بفترة الحمل، لأنه البطن بزيد التقوس في هرمونات بالجسم اللي بترخي الأربطة عشان تسهل الإنجاب، فصعب العلاجات الطبيعية كمان تشتغل. أما هناك تمارين اللي جدا بيقدروا يساعدوا. في نساء أخذوا هاي التمارين واستعملوها، أنقذتهم حرفيا. فبدي أورجيكم هنا اليوم بعد التمارين معنا ملاك أيضا تعلمت اختصاص بأسلوب البلوطين، وهي هسه حامل بالشهر الخامس تقريبا، ونورجي التمارين عشان تشوفوا شو بتقدروا تساووا بالبيت وترتاحوا من الوجع. بالأول أدمي ملاك حالك للنص، ممتاز. مخدي 10-15 سنتي قاسي أو طابي، أدمي اجريكي هون 40. أهم شي الظهر يكون فيه تقوس صح، وإسا بتشدي 20 مرة على المخدة. كتير منيح. نعمل هذا التمرين، منشد 50-60% من قوتنا، ما نشد كل قوتنا، ما في حاجة. عضلة الأدكتورز مهمة جدا لدعم الظهر، وطوالي برتاح الإنسان. كتير منيح. نعمل هذا التمرين 3 مرات، كل مرة 20. تاني تمرين نطلع على التخت أو على الأرض. أدمي إيديكي قدام الكتاف، قدام خط الكتاف كمان 15 سنتي. نفوت القوس للظهر ومنرخي الراس على الآخر. static extension. هذا التمرين منضلنا فيه هيك دقيقة. منرخي الظهر، البطن مرتاح، منرخي على الآخر، والراس بهاي الوضعية. هذا التمرين كمان بنعمل دقيقة الصبح، دقيقة بالليل، ممكن 3 مرات مش أكتر بالنهار. التمرين اللي بعده اسمه كاتس اند دوغز، قطط أو كلاب بسموه. رجع الإيدين ملاك لفوق وتقويس لجوا الراس. حلو. لفوق، نفوت الأسفل الظهر ومنقوس كله. كمان دور اعملي لحالك، فوت ومنقوس كل العمود الفقري. كتير منيح. ننزل اسا التمرين اللي بعده. نقدر نحط المخدة كمان على الحيط، لزق بالحيط. قدمين لجوا. مخدي قرب اجريكي، مخدي بين الركب. الظهر الكتاف ملزقات مع الحيط، وبرضه بشد وبرخي على أدمي اجريكي كمان شوي. حلو. أدمي الكتاف ملزقات مرتاحات، اليدين البطن كله مرتاح، بس بشد بالركب على المخدة. التمرين الأخير، ارجعي اقعدي من هون، حطيها بين ركبك، فوتيها. ممتاز. افتحي رجلك شوي، شد لبرا ورخي، شدي ورخي. هذا التمرين كمان بنعمل 20 مرة، 3 مرات. كمان دور بالآخر، خليني هيك لبرا مفتوحات، خليني هيك. استني هيك 20 تاني. كتير منيح. ممتاز. ارجع هسه افتحي وسكري. هدول كانوا الخمس ست تمارين اللي بيساعدوك تمرقي فترة الحمل بدون أي أوجاع. مارسوهن دايما، فيش فيهن خوف، وفي حماية للجنين، وكمان بهونوا الإنجاب. تنسوش دائما التنفس، تنفس يكون مش للصدر، تنفس يكون للبطن. حسوا البطن عم بنفخ مع كل شهيق. تمام. شكرا.